فإن السلام عليكم ورحمة الله. كيف أصبحتوا الأحباب؟ هانتوما كتشوفوا الأجواء كيفاش هنايا في مدينة تطوان، أجواء مشمشة، أجواء ممطرة عفوا. هانتوما كتشوفوا الشتاء، الحمد لله، الخير البركة الله. ايوا هيدا بالسلامة. اللي معنا في ال live وقلنا واش كاين الشتاء في البلاد ديالو، المنطقة ديالو. الله يجازيكم بخير، نعرفوا واش الشتاء كاينه في المغرب كاملة او لا غير بعض المناطق المملكة المغربية الهاشمية. ايوا بص عيسى ماقاي مرحبا، قلنا واش كاين شي شتاء في البلاد ديالكم؟ يلا خويا يلا كبيسو وشيرو. يلا الاخوان قولوا لنا واش كاين شتا في البلاد ديالكم، المنطقة ديالكم. ابو ناصر، ابو ناصر مرحبا، واش كاين شتا في البلاد ديالكم اخي ابو ناصر؟ هاد النصارى هادو ما فين كانوا الشتا وما كالسين كيدوروا هنايا. سي عبدو مرحبا. الاخوان كلمة كالين، احمد كومو. قلنا الاخوان يكتبوا لنا في التعليق واش عندكم شتا في البلاد ديالكم، المنطقة ديالكم. باقي حتى واحد ما علق. ليلى مرحبا، قلنا واش كاين شتا في البلاد ديالكم؟ يلا الاخوان باش نعرفوا شنو اللي كاين، واش منطقة المغرب كامل فيها الشتاء ولا غير بعض المناطق المملكة. الحمد لله اجواء ممطره نوعا ما. قلت فين مدينة هذه؟ تطوان اخي عبدو، تطوان، تطوان وسط عاصمة تطوان. انت لاش من مدينة اخي عبدو؟ قلنا اش من مدينة اخي عبدو؟ واش كاين شي شتا في المنطقة ديالكم ولا ما كاين شي؟ واش كاين شي غلا ولا ما كاين شي؟ واش شحال واصله عندكم اللحم والدجاج والخضار والفواكه؟ يلا خواتنا يلا شاركوا معنا الاخوان اللي مشارك معنا في ال live، وقلنا اش من منطقة، واش كاينه شتا في المنطقة ديالكم. بسم الله. يلا الاخوان يلا مرحبا، مرحبا بالجميع. عليكم السلام ورحمة الله، الله يبارك فيك أخي أبو ناصر. قلنا أخي أبو ناصر حتى حيا الله الناس تطوان، حياكم جميعا ومرحبا بالجميع. قلنا أخي ناصر من مدينتنا، واش كاين شي شتا تما؟ الله يرحمنا جميعا، الله يرزقنا المطر في جميع المدن المملكة، نطلبوا الله الخير. يعم الجميع بدون استثناء. يلا الاخوان كبسوا وشيروا كما كيقولوا ولا تفرطوا. يلا الاخوان في مدينة طنجة، طنجة العالية، عالية صورها ولا الله، منطقة العمل والأعمال. طنجة هي اللي باقا مزاورة في المغرب، هي وكازا واللي باقي والو. بعدك مدينة تطوان، مدينة الناحية التجارية ماتت، واحد الاقتصاد ديالها هبطنا الأرض. كانت كتعتمد على السبتة وعلى العشبة. الله يصلح الحال، امين اخي امين، الله يصلح حال جميع الاحوال الامة الاسلامية في العالم. الامور تزداد سوءا على سوء، طلبوا الله خير. كاين شي شتا خاي ابو ناصر في طنجه؟ كتبنا خاي، لا خاي ابو ناصر كتبنا واش كاين شي شتا في طنجه ولا غير هاد منطقة الشمال اللي فيها الشتا. كبسوا وشيروا ولا تبخلوا علينا، الله يجازيكم بخير. يلا الاخوان يلا. اللي دخل عندنا ال live يقول لنا من مدينة، واش كاين شتا في المدينة ديالو. كنطلبوش شي حاجة كبيرة، نطلبوا غير الاخ يشارك معنا يقولنا الاحوال الجوية في بلاد ديالو فقط. ولكن مع الاسف الشديد المواطن ديالنا المغربي ما كيتفاعلوش في ال live بزاف. جميع ال live مواقع التواصل الاجتماعي كاملة، ان الناس ديالنا حنايا سبحان الله العظيم كيدخل كيتفرج كيشوف شي حاجة هيدا خفيفة، الا من رحم الله طبعا الان، لكنها سقطت في الصباح الباكر سبحان الله العظيم. الان دابا ما كايناش سبحان الله، والحمد لله. اذا حنا عاد وصلتنا شتا خير ابو ناصر. قلت الدجاج، قلنا شحال كيعمل الدجاج في المنطقة ديالكم اخي طنجه؟ طنجه شحال يقول لك الدجاج فيها كيتباع غالي شي شوية علينا، دائما كيبيعوا على 5 دراهم 4 دراهم في الكيلو، حنا على 2 دراهم 3 دراهم مع الاسف ما كتخرجش. بنادم غير كيخدم وصافي كيخلص المصاريف وباش يعيش وياكل ويشرب والحمد لله. الله يجازيكم بخير. شكرا اخي ابو ناصر، شكرا بزاف على التفاعل ديالك وعلى المعلومات ديالك، جزاك الله خيرا. هذا الصباح ديال الجمعة، اييه صباح ديال الجمعة، الله يجازيكم بخير. نكثروا من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما استطعنا. اللهم صل على الحبيب وصل على الحبيب وصل على الامين واياكم امين. الطوبلون ديال شتي تخلي الطريق كنت غنضربو خارج وبلا ما كيتشوف، لا حول ولا قوة الا بالله. جبر غير اللي اديك يا صاحبي. جمعة مباركة على الجميع، امين اخي ابو ناصر. كبسوا وشيروا صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. الله يجازيك بخير، انت ديتي واحد الاجر معنا اخي ابو ناصر، الله يجازيك بخير. كتبتي اللهم صل على سيدنا محمد، ديتي واحد الاجر كبير الحمد لله. الناس بحالك قلالين اخي ابو ناصر. ابو ناصر، ابو ناصر هاد الاسم هذا واش ابو ناصر واش طنجاوي؟ كان ابو ناصر هذا هادو الاسماء ديال الخليج هادو. هل انت من الخليج؟ من الخليج ام من المغرب الحبيب؟ غير السمية هيدا جات وصافي. ولقب فقط أخي. نعم، ولدت في مدينة طنجة. مرحبا مرحبا، الله يرحم والدين. إذا طنجاوي وصافي، كتقول 20 ولا 20. طنجاوة معروفين ب20 ياك أخي طاهر، يا أخي أبو ناصر. سبحان الله العظيم، كل منطقة وعندها اللهجة ديالها وعندها التقاليد ديالها وعندها، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم، الله كيفاش خلق الإنسان وميزو على الآخرين وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، صدق الله العظيم. ولا إله إلا الله محمد رسول الله. نعم صدقت صدقت، نعم نعم، الله يجازيك بخير أخي ناصر أبو ناصر. قلت جداد شحال داير تم المعيشة عندكم في طنجة؟ غالية شي شوية ياك أخي أبو ناصر. حق بعض المناطق فيها الرخاء في طنجة نيت، وبعض المناطق فيها الغلا، وهذه معروفة في جميع المدن ماشي غير في طنجة، ولكن طنجة كنظن زايدة فيها الفوارق. والحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله. يا لا الاخوة اللي دخل عنا يقولناش من منطقة، يقولناش من منطقة، واش كاين بلاد فيها الشتاء ولا ما فيها شيء، ويصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اذا ما جبرتي ما تعمل، كتب في التعليق اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. شوية الشتا فاين اخاي 19 درهم دجاج الحي، 19 درهم هي هذيك طنجه، 19 درهم. كاينه شوية الشتا فاين اخاي مراد، الله يجازيكم بخير. فاين اخاي مراد؟ بسم الله. اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. الله يجازيك بخير اخي، هذا اللي كتبنا، هذا اللي كتبنا. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. الله يجازيك بخير. قلت الاخوان اللي دخل عندنا يكوناش من منطقة، واش كاين الشتا ولا ما كاينش، ويقولنا الثمن ديال الدجاج شحال وصل، ويقولنا واش كاين شي غلا ولا ما كاين شي. تفاعلوا معنا الاخوان، يلا الاخوان تفاعلوا معنا الله يجازيكم بخير. كما كيتفاعل معنا ابو ناصر جزاه الله خيرا. وكتبوا في التعليق اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم، عندكم الاجر الى يوم القيامة. حنا ساكنة انا ساكن انا سليمان، مرحبا خي سليمان. اللهم ارزقنا العصا السحريه سيدنا سليمان، او الخاتم، خاتم سيدنا سليمان. نوضو في الصباح نجبرو كلشي موجود. على اي حال الحمد لله انا ساكن هنا. انا انت طنجاوي ولا خويا حسين؟ لا انا تطواني، وانا ماشي 20. تبارك الله لا في جانا، تبارك الله في جانا الحمد لله. فين هنا تطوان؟ فين هنا تطوان؟ هذه طريق سبتة، طريق سبتة ان شاء الله. يلا الاخوة تفاعلوا معنا في ال live، قولوا لنا من مدينة، وشحال داير الجداد عندكم في المنطقة ديالكم، واش كاين شي شتا فحالنا هنايا ولا ما كاينش. واذا ما عجبتكمش هاد الاسئلة هادي كتبوا اللهم صل على الحبيب في التعاليق. لا اكثر من هادي ليه الله يعاون. يلا يلا الاخوان، يلا تفاعلوا معنا الاخوان، بارطاجيو وكبيسوا وشيروا. الشتا دابا بنادم كلشي محشي في الدار، ياك الاخوان. هنا في التونات كاين الشتا كاين الغلا، الله الله. هنا تونات، وحشنا نزوروا هذه المدينة الجميلة طبعا طبعا، ولكن فيها الغلا يا اخي، كما قال هذاك التوناتي قال الغلا، تطوان فيها الغلا وفيها الازمة. الله يكون في العون، الله يكون في العون الجميع. زيلي زيلي زيلي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، جزاك الله خيرا. يلا الاخوان تعالى كنشوفها قليله، المغرب فيه المافيا. خليها هيداك ما تجبدش ديك الجمل راقد وصافي، شي حاجة زايدة على لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. الغلا فين ما مشيتي في المغرب كامل، هما كيدوخونا حتى في اوروبا، كيقول لك الغلا ماشي غير في المغرب، كيقول لك حتى اوروبا، واوروبا كيعطيوهم الدعم، كيعطيوهم الدعم وكينقصوا في السلعة وكيزيدوا في السلعة، وحنا كلشي غالي كما قلت، ما كاين لا دعم لا شفقة لا رحمه، لا حول ولا قوة الا بالله. الغلا فين ما مشيتي في المغرب كامل اخي كاينه اخويا كاينه، ولا حول ولا قوة الا بالله. ها المازوط هنايا في افريقيا، ها هي كتبان افريقيا 12.77، وفي المحطة اخرين بومبا اخرين باقي 14.77. هادشي هذا ما بغاش يتفهم. ايدام النظافة، اوروبا فيها مطيشه ب2 دراهم، بطاطا 3 دراهم، السباعي بيبه السباعي، زيد السباعي، سير السباعي. عندك الحق اخاي. واش غادي نقول لكم، ما هو هذا والغريب في الارض مطيشه المغرب، هذيك مطيشه المغرب السمك زايد وزيد وزيد. اوروبا عندهم السمك طالع، خدمة موجودة في المغرب والو، لكن اغلى مدينة في الحبيب مدينة طنجه طبعا طبعا طبعا. اتفق معك اخي ابو ناصر، الغلا اللي كاين في طنجه ما كاينش واقيلا طنجه حتى تطوان اخي ابو ناصر. كاين الغلا كاين. واش غادي نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصافي. انا قلت السلام عليكم، قلت لكم الاجواء ممطرة في مدينة تطوان، خصوصا في طريق سبتة المحتلة واسواق الدجاج في تطوان 19 درهم. كتبوا في التعاليق اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللي يدخل معنا في ال live يكتب الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يدي معنا الاجر، الله يجازيكم بخير. ويكتب لنا من منطقة نتوما وشحال الثمن داير، واش عندكم شي شتا في البلاد ديالكم ولا ما كاينش، وكيف ماشيين مع هذا الغلا السباعي. لكن اغلى مدينة في المغرب الحبيب مدينة طنجه. في اللهم صل على الحبيب، اللهم صل على الحبيب. علاش كنقول لكم صلوا على الحبيب؟ اليوم يوم الجمعة، والجمعة انتم كتعرفوا فيه الاجر ديالو، اعظم اجر فيه هو الصلاة على الحبيب صلى الله عليه وسلم. وكنطلبوا من الاخوة الله يجازيكم بخير، صلوا معنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم في التعاليق، ديو معنا الاجر ونديو معكم الاجر. راه كلشي كيقرا التعاليق، راه كلشي كيقرا التعاليق. اللهم صل. يمكنك التبرع من خلال القنوات الرسمية لتضمن وصول تبرعك إلى مستحقه. عرفت شي هذا ال message هذا اللي وصلوا لي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أبو ناصر جزاك الله خيرا. كخصك باقي تكمل عليها ولكن ماشي مشكل. قلت لكم الاخوان الغلا فيما مشينا، الغلا المعيشة غالية، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. على الاخوان كبيسو كبيسو وشيروا باش يطلع ال live كما يقولون. الشاب محمد صيفط ال message. الله يجازيكم بخير على المشاركة ديالكم، التفاعلات ديالكم، الله يجازيكم بخير. الله يبدا طالع، الله يبدا طالع. شتي السلام عليكم، السلام ريمك، قلنا خير ريمك. اش من مدينتنا؟ واش كاين شي شتا في المنطقة ديالكم؟ شحال كيتباع الدجاج في المنطقة ديالكم؟ كاين شي غلا في المنطقة ديالكم؟ وكتبنا في التعاليق اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم، ندو معكم الاجر. الطريق السلام اخويا، الله امين اخويا، الله يجازيك بخير. غير تطوان الريكون وصافي، الروتين اليومي، العمل اليومي، احنا ماشي الحمد لله بركة سيدنا ربي. اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. المطني صالحي مريم، الله يجازيك بخير، الله يجازيك بخير. هي وحده كتبت اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هاتينا ديتي معنا الاجر يوم الجمعة. اليوم الجمعة الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول اكثروا علي الصلاة علي يوم الجمعة. الاكثار من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم ترزق البركة، كتجيب البركة سبحان الله العظيم مواليها. صار صلى الله عليه وسلم صيبا نافعا، امين يا رب العالمين. واش بصح تفتحت ال like مرتين اكبر افريقيا؟ طبعا طبعا. شكون هذا اللي طرح هذا السؤال؟ اشرف. اشرف انا تقريبا قدامه. واش بصح تفتحت لك ايكيا في مارتيل واكبر ايكيا في افريقيا؟ اخي بقى معايا دابا ندخل نوريها لكم، دابا نمشي passer عندهم، دابا انا قريب عليهم، انا غادي ندخل تما passer ونشوفوا لكم هاد ايكيا كيفاش دايرة. هي من هنا كتبان لي، هي plaque الاشهار ديالها ايكيا، شركة بلا ما نقول لكم هي من السويد، مولاها سويدي وعندها الفروع ديالها في العالم. وملي جات تفتحت افتتاح بالمسؤولين الرسميين، بالوالي، قطع الطرقان، بالعد مخزن، افتتاح رسمي من طرف الدولة. مارجان ملي كانوا كيتفتحوا مارجان وكاريفور ما عملوا لهم شي هذا الافتتاح، عرفناش علاش. اخ انا من كاستيوخو، من كاستيوخو قريبه عليك كاستيوخو. ها هي الطريق ديال اخي اشرف، ها هي كولينور، كنهبطوا هيدا الطريق كابو نيغرو، ها الطريق كابو نيغرو، حتى الناس الداخلية كيقولوا لها كابو نيغرو. دابا كنهضروا معاهم ملي كيجيو عندنا كيسقسيونا عليها بزاف. ها هي الطريق المرتيل، طريق كابو نيغرو، ها هي فين هي كتبان ديك السقوف زرق اذا كتبان لكم في الشاشة، ها هي واش كتبان لكم في الشاشة، ها هي ها هي ها هي ها هي. ها هي ايكيا، ها هي en face، en face، ها هي ايكيا. شتي كابو نيغرو، كابا نيغرا. ايوا اشرف، ها هي كابو ايكيا، ها هي شركة عملاقة، ها هي، هاي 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 ال sécurité في الباب، هاي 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 هادي ال sécurité غير في الداخلة عندهم، ال sécurité ديالها بكلشي ديالها. ندخلو شي passer نشوفو شني كاين. ها هي، ها ال rond-point ديالها، ها ايكيا، ها هي شحال ال sécurité وشحال الطوموبيلات عامرة. انا اول مرة غنمشي لها. يلا الاخوان ساليكم في ايكيا مدينة تطوان. اي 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 ال sécurité في الداخلات وفي الخرجات وفي هانتينا داخل بحال اللي داخلنا. السلام عليكم، هانتوما بحال اللي داخلنا. هاي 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 الدنيا عامرة. طوموبيلات البوليس هنا. داخل القصر الملكي كلشي كيعيط لك تحية. والله الا انت كتشوف اخويا، اول مرة غنوصل انا لهنا. الله كتشوفها. لا هانتي كتشوفها داخله رسميات. دوختينا دوختينا. هانتوما دخلت في السنسور. هاي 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 هادشي واعر. هادشي واعر هادشي. ها البيت مقعد، ها كلشي ديالو، بارك الله. 349 درهم. كوزينة مكمولة. شوف شوف شنو هنايا. ها انتينا الكراسة، ها ولا كراسة قداش بغيتي الكراسة. ناقص 50%. ها انتينا، ها شي حاجة fantastique. ها انتينا، ها ها انتو شي حاجة ما دايراش. ها انتو عليكم السلام. الحمد لله. درتي رأيك؟ ها انتي، ها الا بغيتي الصالون جاهز. ها كريسيت الصور. الصالون بليا صغار. شي حاجة fantastique. وليت كلشي ديالو. ها الطواليت. ها كوزينة، كوزينة إيكيا، كوزينة إيكيا، كوزينة إيكيا. هاد بالعاد بيوت ستيتوين فيهم كلشي، تحشم تجوز على رجلك فيهم. سطولات الزبل اوتوماتيش. هاد إيكيا. الصالون. واعر فيها النسمه. هانتوما الصالون. الشرفات. اي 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 اي. هذه شرفة لا. هذه إيكيا. اسمح لي، هذه مكتبة كتب. شي حاجة. حتى القهوة. يعني اشرب يا اخي. لا عندهم الفطور، لا كلشي. الفطور هنا. ديالي. كيخرجوا. هادي تعمل. شكرا. همن رجع. الله يسهل. صح. فين كاين هذيك اللي كرا البيضاء؟ الشاشة. هذا اللي بان ديالك. باش تخرج تحرك. هذه واخا صوفيا الكاميرا كتبان شي مزيان. دابا عاد تخرج، نهار باش تدخل نهار باش تخرج. شحال الخدامة. اشرف والله الا جاتنا الدوخه اخي اشرف، اخي في ديك ايكيا جاتني الدوخه صح. تبارك الله داكشي كبير بزاف. بلعت الدوخه بلعت، ما يدخل ما يتخرج هذاك الشيء اخي صح. الكاميرا خويا صوفيا انا مسحت الكاميرا. كوثر مرحبا، دخلتي لنا الايكيا انت كتشوف ايكيا خصها الوقت. لا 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 الدوخه تما شي حاجة. اي حتى الماكلة كاينه، حتى الغدا كاين، حتى كلشي كاين. فهمتي؟ ايكيا فيها كلشي. ولا الاخوة شاركوا معنا. انا مشيت ايكيا، لا الا دخت كما قالت الاخت، دخنا في ايكيا، دخنا. اذا قلتي دخنا في ايكيا، هذاك الشيء كبير بزاف تبارك الله. الشيء كيدوخ ديك الحوايج وديك المناظر كاملة د اوروبا. كيجيو تما غير جبرت انا تما غير الناس النخبة، نخبة د البلاد هما اللي تما كيجيو يتساراو. هذاك الشيء رائع. من دابا 10 سنين كيف غنرجع الدنيا؟ اخي الله اعلم يا اخي اشرف. قال كبسوا الاخوان، كبسوا وشيروا ولا تبخلوا علينا، وكتبوا في التعاليق اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. انا ملي كنت في وسط ايكيا ما كنتش كنقدر نصور كلشي، انا بلعت sécurité كلشي كيشوف فيا، كنت كنقول ما نعرف ما يبغيوشي، ولكن حتى واحد ما قال لي ما تصورش، زعما عادي. صلى الله عليه وسلم. فهمتي؟ ما قالوليش ممنوع التصوير، لان كاين بعض المناطق ما كيبغيوكش تصور. اما ايكيا راه داكشي راه ما قدرتش نتسالى داكشي كامل، داكشي خصو الوقت، داكشي تبارك الله رائع. اللهم صل على الحبيب صلى الله عليه وسلم. يسمحوا لي كنقطع ال live، كيعيطوا لي بعض الناس، كيعيطوا لي كنجاوبهم في التليفون. عندك ما تعمل، تليفون واحد هو اللي كاين، وخصنا التليفون خاص بال live والتليفون خاص بالهضره. ايوا هادشي بزاف. يلا الاخوان، يلا شاركوا معنا الاخوان. قلت من بعد غادي نعمل شي live اخر جديد ان شاء الله ملي نكون في العشية مسالي. الله لا لا تاسكم الهراوه اليوم. اصحاب الجداد، اصحاب الجداد دائما كيعملوا لنا المشاكل. قلت لهم خصكم الهراوه، جابوا السلعة غليطه بزاف. دابا السلعة في تطوان قليله، السلعة الجداد قليله في كوريات، لان بزاف الفلاحة ما عندهمش جداد، فلهذا كيضطروا ما كيجبروش الجداد، كيضطروا يجيبوا الجداد غليط. يلا الاخوان كبيسوا شيروا شي هدايا. والو ما كنشوفوا هدايا، ما كنشوفوا تكبيس، ما كنشوفوا تا اشنو عملتي؟ ما جبتي والو؟ ما جبت واحد 10 تما لبات من عند لا صح. ماشي اشكال صح. هو قال لي اجي يا خير اجي، دابا انا هو المهم. غالب في الامر واقع ومن بعد تقلب دغيا دغيا.